أنا أشكرك جدا على السؤال ده، وأشكر على جرأتك في قولي في هذا الوقت، لأن بعض الناس بتوجسوا خيفة دائما في الكلام عن المنطقة دي أو الحتة دي بالذات. لا، ده موجود. الحقيقة أنا اتكلمت في برامج كثيرة ولقاءات مع الشباب في هذا الموضوع من قبل 25 يناير، منذ أن صرحت كوندوليزا رايس بالشرق الأوسط الجديد والفوضى الخلاقة. أيوه. وأتباع، وكلامنا في الندوات وفي الثقافة وفي التلفزيون ومع الشباب إلى آخره. ولكن دي كانت كلها إرهاصات لقيام ما يحدث الآن في وقت واحد في العالم العربي. ولكن إرهاصات توارد أفكار ولا إرهاصات ده سيناريو مكتوب ولا إيه؟ ما هو ممكن الإرهاصات ده هي في أيدي خفية احنا ما نعرفش بتتصرف إزاي، لكن احنا بنشوف نتاج. إيه النتاج؟ عندي وقفات احتجاجية في وقت واحد في كل الحاجات. عندي مثلا السجون في وقت واحد في كل الحاجات. الشعارات متشابهة في كل الدول. الشعب يريد. شعب يريد إسقاط النظام. تمام. كل الكلام ده متشابه السيناريو في ده. ولكن إذا كانت هناك يد خفية، وخلينا نؤمن حتى لو 5% بذلك، فالشعب لابد أن يكون له كلمته فعلا. والشعب مصر شعب ذكي جدا. اللي عايز أؤكد عليها في هذا السؤال الممتاز الحقيقة، ان الشعب المصري ربما يكون معمول له سيناريو، ولكن هو بقدرته وذكائه وحنكته وفطنته وقواته المسلحه. معلش السيناريو اللي كان محطوط ان احنا نكون زي ليبيا، الدرع الواقع بالظبط كده. القوات المسلحه من قبل ومن بعد ان شاء الله المستقبل هي صمام لازم الشعب المصري يكون يعني واعي لما هو مخطط له، ويكون على اكثر وعيا الى اي فتنه بينه وبين القوات المسلحه. أيوة. لان بدات في الاونه الاخيره يعني يشككون في بعض القيادات. ده لولا قواتنا المسلحه يعني هي اللي وقفت جنب الثوره. هو الحقيقه ما اقدرش اقول واقفه جنب مصر، لان الثوره جزء من مصر. أيوة. القوات المسلحه جزء من مصر، هي اللي سندتها. سندت مصر. سمحتي لي حضرتك معلش، معاك كل الحق، معاك كل الحق. هي سند مصر. لمهمه القوات المسلحه حمايه مصر شعبا وحكومه وارضا وسماء وماء داخليا وخارجيا. فاسمحي لي، انا لا يمكن اطلاقا ان افصل بين القوات المسلحه وبين الشرطه وبين الشعب. الجميع مصريون لهم هدف واحد، حريه مصر، تحقيق العدالة للشعب المصري، القضاء على الفساد في مصر. لأن في الآخر الفايدة مع احترامي مش ترجع القوات المسلحة لوحدها ولا الشعب المصري، دي مصر كلها، بحيث تكون دائما تعيش في حرية واستقرار وأمن وأمان مثلما كانت من قبل. وبالتالي ده المستقبل القريب إن شاء الله إذا توحدت جميع الصفوف، لا فرق بين جيش ولا شعب ولا شرطة، الجميع تحت رايه واحده من اجل مصر. ده هيخلينا ان شاء الله نحقق اهدافنا في اقرب وقت فعلا. لكن كل ما بيدب بره خلاف، لو حضرتك ملاحظه كل جمعه بيبداوا يصيروا شيء من الفتنه الصغيره ويكبروها شويه. طبعا هو في مش عاوز اقول التباطؤ مثلا في محاكمه الفساد، ده موجود، ولكن القانون له وقته والقاضي له اوراقه، وبالتالي لا نستعجل القضاء على شيء حتى يحكم بالعدل. كمان ده شيء مهم جدا، نقول طب عايزين نعمل محاكمه ثوريه، محاكمه كذا، هذا يقلل من قيمه الثوره، لان الثوره البيضاء النقيه اذا طالبت بالعداله الاجتماعيه وتحقيق العدل بالناس فعليها ان تنفذ العدل مع المحكوم عليهم. اسمح لي حضرتك، معانا مداخله تليفونيه من احد المشاهدين. الو. ايوه صباح الخير. صباح النور. انا بس كنت عايزه اقول ان ثوره 23 يوليو اخذت وقتها وعشان كده نجحت فعلا. لكن 25 يناير احنا ما عداش عليهم بس عايزين 6 شهور عدى عليها 6 شهور. يا ريت تعلي صوتك شويه. عايزين بس الثوار يهدوا شويه. ايوه. عشان يعرف الجيش يشتغل، وعايزين مصداقيه اكتر من الجيش، عايزين شفافيه اكتر من كده. معاكي كل الحق حضرتك. شكرا ليكي ولمداخلتك. طبعا انا بشكر الحقيقه المواطنين الاذكياء عندهم حس وطني جميل رائع. أيوة. رائع، وبداوا يخرجوا من صمتهم. أيوة. الحقيقه وده الشعب بقى المصري يعني يترك الامور تسير طالما تسير في امان فهو صامت، لكن عندما يستشعر خطر كل صامت يتكلم وكل ساكن يتحرك من اجل الصالح العام. وده اللي لاحظناه في الفتره الاخيره، ان بدات جموع الشعب الصامته تتحرك عندما وجدت خطرا يهدد الثوره ويهدد مصر، وجدت هناك خطرا يتعرض الى بين الجيش والشعب او بين الشرطه والشعب او الالتفاف على مطالب الثوره رجعت من جديد تاني. أيوة. او التشكيك في القضاء. أيوة. كل الكلام ده وجدنا الحقيقه
عنصر الشعب المصري الأصيل بيظهر دائما في المحن والشدائد. ولو رجعنا بالتاريخ هنلاقي حضرتك في 23 يوليو التحم الشعب والجيش والشرطة صفا واحدا من أجل مصر. في أكتوبر نفس القضية، حتى المجرمين ما بقاش في جريمه خالص في اكتوبر، وده بيبان حتى المجرم مع اجرامه لديه شيء من الحس الوطني، وبيقول لا يليق ان يقوم بجريمه في هذا الوقت. طب تفسر بايه البلطجه اللي كنا شايفينها في الايام اللي فاتت؟ هل ده يعني مقصوده من النظام القديم؟ لا، انا لا اعتقد ذلك في الحقيقه. يعني انا ضد كل شويه الفلول زي ما حدث في موقعة الجمل حضرتك، وزي ما حدث في بعض المواقع. دي حاجات ممسوكه ومعروفه. أيوة. لكن لا استطيع الاطلاق على كل شيء اقول فلول، كل شيء اقول ده موقعة الجمل. مستفيدين من النظام السابق. ممكن ده ممكن. لكن خلينا نقول حاجه ثانيه. المجرمين دول اللي طلعوا من السجون اين هم الان؟ هم هؤلاء المجرمون بلطجيه يستأجرون وينفذون اشياء معلش مين فتح لهم باب السجون؟ ده مؤامره. دي مؤامره كبيره جدا. وخلينا نؤكد برضو ان في بعض رجال الشرطه ماتوا شهداء فعلا. في سياده العميد محمد البطران لما اطلق عليه النار من قناصه وهو داخل مكتبه لانه رفض فتح السجون. احنا بنحييه هذا الشهيد الرائع من اجهزه الشرطه. معانا تليفون بعد اذن حضرتك. الو. صباح الخير. اهلا، صباح النور، بصبح عليكم. اهلا بحضرتك، صباح النور. اهلا بيكي. احنا بس طالبين من ثوره 25 يناير ان احنا نستقر شويه. الشارع المصري محتاج نوع من الاستقرار. لو استقرينا هنقدر ننجز ونكمل بقيه الحاجات اللي هي طلبها الثوره. محتاجين ان احنا نفهم، محتاجين ان احنا نهدى. لو ما حصلتش الطلبات بتاعتنا نبقى نقوم مره ثانيه. معاكي كل الحق. يمكن كلمات السادة المواطنين معظمهم تتلخص في الهدوء والاستقرار، وده يمكن المطلب واللي كان قال عليه فضيلة الشيخ محمد متولي الشعراوي منذ سنوات، وهو بيفسر القرآن الكريم من المولى عز وجل: السائر الحق هو الذي يثور حتى يهدم الفساد ثم يهدأ ليصنع الأمجاد. احنا عايزين الهدوء. أكيد. والهدوء الحقيقة والاستقرار ده بيدفع لعجله الانتاج، استثمار سياحه في عمله، السياحه هتيجي، الشغل، كل عجله الشغل هتدور. ولما تدور هتبدا تاتي الثمار. نبدا بقى نعمل مشاريع جديده، نطور التعليم، الاسكان الشعبي للشباب، فرص عمل جديده. لكن طول ما احنا قاعدين في الميادين، من الذي ينتج؟ من الذي يصنع؟ من الذي يؤكلنا في الاخر؟ ومن لا يملك قوته لا يملك قراره، لا يملك حريته، ولا يملك حريته. وبالتالي هنضطر ان احنا نمد ايدينا، ولما نمد ايدينا لازم نسمع كلام اللي بيدينا. وهنشتري بالغالي حضرتك. هنشتري بالغالي. لا، هنشتري بالغالي لا، لان السلع قليله والعرض والطلب بيقول لما السلعه تقل بيزيد سعرها. ده الاخطر من احنا نشتري بالغالي هنبيع حريتنا تاني. شيء مهم جدا. من لا يملك قوته لا يملك قراره. مفيش اي دوله هتدينا معونه غير ما تملي السياسه بتاعتها في الكف الثاني. وبالتالي اما نقبل الطعام بالشروط او نجوع ويبقى ثوره الجياع بعد كده. وايضا اذا قبلنا هتضيع الحريه اللي احنا عايزينها برضه. وبالتالي يجب ان نكون على وعي الى هذه الدرجه ان احنا يجب علينا حتميا في هذه الفتره كانه واجب الزامي فرض عين زي الصلاه وزي الصوم الى اخره، ان احنا لازم نهدأ هذه الفتره. جميع الشعوب، جميع الشعب، جميع الائتلافات، ندي فرصه الأحزاب للحكومه الجديده تيسير الاعمال، خاصه ان الحكومه الجديده النهارده فيها تشكيل رائع الحقيقه. فيها تشكيل رائع، فيها يعني كل وزير له اجهزه مساعده. سياده رئيس الوزراء عصام شرف له نائبين، نائب خاص بالشؤون السياسيه والشؤون الاقتصاديه. اذا في محاور جديده للحكومه ورؤيه جديده لازم وفي مطالب كتير اتحققت. لو لقيناها ما اتحققتش ممكن نرجع تاني لكل ميادين التحرير في مصر. ومعنا تليفون بعد اذن حضرتك. الو. اهلا، صباح الخير. صباح الخير يا فندم. اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. الله يخليك ست. نتشرف باسمك؟ انا اسمي طارق محمد السيد ست. اهلا وسهلا. اهلا بيك. اهلا بيك ست. يا ترى راي حضرتك ايه في موضوع حلقتنا النهارده؟ والله ستي بالنسبه ليا في موضوعين مهمين عايز اقول رايي فيهم حضرتك بالنسبه لموضوع البلطجه.
بالنسبه لايه؟ البلطجيه يعني البلطجه. اتفضل. اولا حضرتك البلطجيه دول انا بعتقد ان هم صناعه النظام الفاسد، النظام اللي راح. انا لسه كنت بقول كده، الدكتور كان بيعارضني. تمام. اللي فعلا حقيقي الولد يعني الشخص ما بيتولدش من بطن والدته بلطجي، لا ده هو بيتم صناعته من خلال المجتمع ومن خلال النظام الفاسد. بس بقى ليه رايي في ازاي نعالج البلطجه دي حضرتك. ايوه اتفضل حضرتك. الناس كلها طبعا والناس كلها محتاره، طب نعمل ايه؟ اولا البلطجي ده ستي لازم يتعمل له برنامج تاهيلي. أيوة. يعني ايه برنامج؟ يعني ما ينفعش النهارده ادخله السجن 2-3 يطلع اسوأ مما كان. تمام. طب ايه البرنامج التاهيلي ده؟ كل علمه وحده حرفه تقصد حضرتك. كل محافظه يشترك فيها الناس المحترمين والناس فعلا المشاركين من رجال اعمال، ويتم عمل برنامج تاهيلي للبلطجي. تعالى انت عايز تشتغل في ايه؟ ينفع تعمل ايه؟ ويتعمل له وضع محترم يقدر ياخد منه او يستفيد منه من نسبه مثلا لمشروع صغير، يشتغل شغلانه ويتم متابعته من خلال برنامج. يعني النهارده ما نسيبوش كده ونقول خلاص، لا ده احنا نفضل نتابع هذا الشخص وباستمرار متابعه يوميه ونطمن ان هو بدا يتحط على اول طريق الاصلاح، عشان كده نامن شره ونبدا ندخله في الحياه الاجتماعيه. لانه البلطجي ده حاسس الاول النظام السابق كان ليه قيمه، يعني البلطجي ده في النظام اللي فات كان ليه قيمه. ليه؟ كان ليه دور. كان النهارده بيبقى بيدفع له اجر عشان يتبلطج على فلان ويدفع له اجر عشان يتجاب حقي. ما النهارده ما كنتش بقدر اجيب حقي من خلال اسم الشرطه، فكنت اجيب البلطجي اقول له فلان ده انا عايز منك حقي، يجيب لي حقي نصير اجر. كان ليه مهنه. النهارده البلطجي دوره راح. تمام. فيبدا يتعمل له اعاده تاهيل. معاك كل الحق حضرتك. مداخلتك ورايك مهمين جدا. الف شكر لحضرتك. شكرا ليك. اتفضل. فعلا البلطجي فعلا لابد ان يحسن تاهيله وتدريبه مره اخرى في اي مكان. وخلينا نقول برضو ان ده كان يحدث على يد قوات الشرطه، والبلطجيه لم يظهروا على الساحه الا بعد انسحاب الشرطه وغياب الشرطه. فعشان كده بنقول ان كل البلطجيه في الشوارع دلوقتي كان الشرطه تعرف اوقارهم وتعرف اماكنهم، كان بيتم استخدامهم في الانتخابات حضرتك كمان. يعني معلش، يعني خلينا نتكلم على الجانب اللي هم كانوا متحجمين بقوه الشرطه، سواء استخدموا بقى في انتخابات، استخدموا في بلطجه مفسده او الكلام ده كله. فده يعيب طبعا من يفعل هذا ولا بد ان يحاكم الى اخره. لكن خلينا نقول عن الجانب الايجابي، رجال الشرطه انهم قادرين على ان يحجموا هؤلاء البلطجيه وتجار المخدرات، بدليل ان مجرد ما الشرطه بدات تتوازن الكام يوم دول فعلا حصل حملات وانقاذ طبعا للطفل الرضيع اللي والدته كانت في السوبر ماركت. وهنا على فكره في المعموره يعني كان في حادثه يوم الخميس، مجموعه من البلطجيه هجموا على جنينه فيلا عايزين ياخدوها، الشرطه اتدخلت بالفور وقبضت على البلطجيه. خلينا نقر ان الشرطه لها دور ايجابي رائع في حمايه الامن الداخلي، وان كان بعض رجال الشرطه كانوا فاسدين كأي شريحة يحاكموا ويعزلوا، ولكن لا يعيب إلى الشرطة إطلاقا. خلينا نؤكد على التهنئة للشعب المصري. فعلا احنا بننهي لقائنا بحضرتك بالتهنئة الرائعة لثورة يوليو 25 يناير كذلك، وندعو دكتور مجدي عجمية أن يوفق مصر وشعبها لمستقبل أفضل إن شاء الله يا رب. دكتور مجدي عجمية رئيس قسم اللغات الشرقية وكلية الآداب جامعة اسكندرية، ألف شكر لحضرتك. كل الشكر لك. ألف شكر.